Comme affaires à cuisine pâtisserie, je vous propose اليوم ان شاء الله الغريبيات. Alors الغريبيات ديالنا اليوم اللي هو سي ان غران كلاسيك algérois اللي نحبوها كامل. Alors la recette تاعنا كيما راكم تشوفوا. La première des choses عندي حندير بيان سور بالعبر. انا عندي هذا العبر هذايا، هذا هو العبر ديالي، ندير بلا ميزور ديالي وانتوما واش عندكم واسو باك لازم تبعوا لي زيتاب ديالي كيفاش حنواسو. عندي ديجا هنايا لا فارين حطيتها برك هنايا ومن بعد تشوفوا كيفاش نواسي بلا ميزور. عندي هنايا لو سكر غلاس تاعي، هنا راهو عندي ان ميزور سوسوا معمره سكر غلاس، عندي المقدار سوسوا ممسوح. عندي بيان سور بور لا ديكوراسيون للتزيين هذاك عندي هاهي القرفه. عندي هنايا على راس المغرفه جوست ان بتي بو تاع الخميره، ما نكترش، جوست ان بتي بو، ماشي حتى في دولي في الكوشه. اون بانسيت سال، وهنايا عندي الزبده ديالي تانيك نوزنها تانيك بالعبار ديالي، كلش بالعبار. انا نخدم هذه فلوريال هايله مليحه. هنا يلا بسم الله. دابور بيان سور نديروا هذه لا روسيت تاعنا كي زمان. عندي لا كاسرول ديالي، دابور ندوب الزبده ديالي، وكي ندوب الزبده ديالي على ساعتين نعاود نولي وتشوفوا الزبده ديالي كيفاش عامله. 2 زور ساعتين الوقت. هاي الزبده ديالي كيفاش ولات، عاودت شدت روحها يبست لي باش زعما نحو كاع لو سوربلو هذاك الماء تاعها. عندكم زبده بلي عندها الماء. دوكا تانيك نعاود نرجعها في لاكاسرول ندوبها ونحطها ان شاء الله هنايا في لا ميزور. الوغ انا واش درت، موالفين نشوفوها بيان سور الغريبيه تاعنا مع كاس تاع الزيت. انا لا ميزور تاعي انا اليوم ان شاء الله ندير بدلت لا روسيت، درت نص زيت نص زبده، معليش سافا نو دوني ان بون غو. ندوب دابا الزبده ديالي فوالا، هاي الزبده تاعي دوبتها. دوكا كاسكو جو فير، نرفد لا باسوار ديالي نصفيها دابا فوالا، ما يقعدليش كاع هذاك الوزن تاعها. نرفد الصفايه ديالي كيما هنا راكم تشوفوا. هنا درت فلوكار دوك نكمل لا ميزور ديالي بالزيت. فوالا با فريمون بلان، قلنا ممسوحه زعما كيما هذاك. جو ديباراس هادو. الوغ هنايا نخلطوهم هكذايا باش تبدل هذيك الزيت وميم طون ميلونج الزيت هذاك مع لو بور ديالي. فوالا نجيب الوسيله ديالي بسم الله. هنايا دابا هاي الكيله تاعي قلت ممسوحه كاع هكذا، هاي ديروا برك الكوتو هذا بسم الله. دابا نبدا بلو ليكيد، سي بلو فاسيل اللي تحب تتعلم، ولا تقدروا نديروا العكس لو كونترير، نديروا لا فارين لو سكر نضمو بالزيت كيما تحبوا. مي هذا جو بونس كو سي بلو فاسيل بور لي ديبيوتونط اللي تحب تتعلم يديرها، سي بلو فاسيل تواسيها هكذايا. الوغ راكم تشوفوا راني درت كاع هذاك السكر كلاس ديالي اهو. نزيد دوك تانيت نكيل، نحط هذا هنا نكيل لا فارين ديالي قدامكم بسم الله. قلت اهي هنايا بهذا توجور عندكم العبار هذا تاع الفلون لا قلت ماشي بومبي توجور ممسوحه فوالا كوم سا. سي نورمالمون هذاني هنايا جو في انكور باسي فو لا باسي نحو كاع لي كريمون هذوك. encore la deuxième. ندير هكذا باش تشوفوا مليح. فوالا قلت نزيد نمسحها هكذايا، نزيد نحطها هنا. الوغ جو تيرمين انا الكيل تاعي كامل هنايا. قلت 3 ميزور هكذا 3 كيلات كيما قلت
قلت نبداو بلي ليكيد ولا بالساك سي لا ميم شوز. هنايا قلت درت لو سكر كلاص ديالي العبار هذاك بلوس هنايا وسيت اوسي لا فارين ديالي العبار تانيك. درت 3 ميزور هنا نعاود 3 ميزور هذوك تاع لا فارين بلور لا ميزور اون ميزور اوسي تاع سكر كلاص. وهنايا جو في ان دومي plutôt pardon une demi mesure تاع لو بور هذاك اللي عاودتو دوبتو دو فوا خليته ساعتين عاود دوبتو اوسي وزدت هنايا لا دومي تاع الزيت دونك عمرت هذه قلنا ممسوحه فوالا. دوك هنايا بسم الله قلت عندي هنايا هديه مليحه الخميره قلت نزيد لها جوست ان تي بو ما نكترش هكذا برك ها جوست اون بتيت بانسي هذا ما كان وما نزيدش بيان سور ما ننساش لا بانسي ديالي نخلطهم دوكا تانيت هنا بسم الله نعمل السمون ديالي غير بالعقل دابور بيان سور نعاود نخلطو كامل باش يطلع لي كاع داك الزيت والزبده جو ميلونج بسم الله نخلط بالعقل هنايا هدايا نرمي النص نطمها بسم الله نطمها هكذايا نديرو لها كاع هكذايا بس كاع في يدكم. على بالكم باللي الغريبيه تاعنا تنطم غير بالزيت ما عندهاش حاجه واحده اخرى. اتونسيون برك الماء نزيد شويه هذاك. انا عطيت لكم لي ميزور اكزاكت ولا شتو لا فارين تاعكم حبيت تزيد شويه زيت زيدوا لها جوست ان تي بو. انا هذا دوكا ما عمرتوش بزاف خليت كاش اون كويير اي دمي تاع اسمو تاع الزيت. انا نرميه كامل دوكا نشوف لاطاك ديالي رابيدمون هكايا شوف لاطاك تاعي ولا نضمت. دونك هنا لاطاك تاعي ما نضمتش قلت هنا نزيد 2 كويرات تاعي نقسمهم بسم الله. هاهي وحده زوج. قلت درت الكيل تاعي هنايا ما عمرتوش بزاف باش نشوف حساب لا فارين اللي عندنا. الوغ درت هدايا قلت درت لكم لا ميزور هذه زدت هنايا 7 مغارف 7 مغارف هكذايا تاع الماكله تاع الزيت تاعنا. الوغ جي رمي اوسي 7 كويير سوب دو لويل سان غو نورمال. دونك هنايا حنخدمها هكذا كامل باردون نخدمها هكذا فوالا. ها 7 مغارف ديالي اللي زدتهم سي قلنا لابسورباسيون تاع لا باتا شوف ولا تشرب ولا لا ولا ترمي ولا لا. الوغ هنايا ها هي لاطاك تاعي تواسات لي نسويوها كاع بلي دوا ما نعجنوهاش غير بلي دوا. ها الدوا تاعنا نطموها نطمو لي لاباط. قلت جيمي 7 كويير ا سوب لي جو كومونسي ا فاسوني ونعاودو نولو لاباط ديالي هنايا عندنا ولينا. alors maintenant je vais façonner des boules دانوا معناتها ندير دي بول تاع حبه جوزه دوك نوسوهم. عندي هدايا تانيت الوسمو تاعي اللي قلت نقول لكم هذا لافابل هدايا لا راني ما عندهاش سيبايا با سوسي دير لو بابي كويسون تاعها باش هذاك ما يسخناش. عندنا بيان سور القرفه ديالي. الوغ قلت باش نعملوا ليه اتونسيون بيان سور لا فارين تاعنا قلنا كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. درت لا ميزور ديالي هذيك تاع الزيت اللي واسيتها دونك زيت بلس بور
انا تما ما عمرتهاش بزاف، نزيد لها 7 كويرات سوب تاع بو دو لويل تورناسول، معناتها 7 مغارف كبار تاع الماكله تاع الزيت. بسم الله بسم الله جو كومونسي افاسوني. نحط لو بلاطو ديالي، ندير الحبات تاعي هكذايا فوالا كيفاش تعرفوا لاباط تاعكم. الي مانيابل، شوفوا بسم الله. لاباط ندير بون بلوتو لا بول تاعي نديرها شويه كبار، نوقفوهم هكذايا اون فا بولي ونفوق بيان في يدينا دابور. سخن لاباط تاعنا بوي نبداو نطلعوه هكذا د لا فان هكذا، باسكو على بالكم بلي ما فيها والو لداخل، تحبط لنا ومن بعد السمو تاعنا يحبطوا. انا نحط نوريلكم لا دوزيام. الوغ هادوك كيفاش يطيبوا؟ il faut pas يكون لو فور ديالنا ترو شو، نو تيرموستات نورمال، و il faut pas يكون تانيك بارد. الوغ سي لا مواتي 160 170 160 à 170 توجور قلت لكم هكذايا. نطلعهم جوست ان تي بو لو طون د لا فورم هادية فوالا هكذا برك. نحطو تاني لا دوزيام نزيد لا تخوازيام نوريها لكم ونكمل انا جو فاصون اخرين. قلت لكم à 160 حتى 25 à 30 مينوت، 25 دقيقة حتى 30 دقيقة. فوالا قبل تسخن هنا جو فاصون بيان قلنا بيدينا حتى تسخن لاباط هكذايا. لا ابري جو في مونتي جوست هكا غير بلي دوا ديالي هكذا برك جوست ان تي بو، باسكو على بالكم بالغريبيات ما فيها قلنا والو، غير فيها غير الزيت طميناها. دونك هنايا ان بو بومبي هكذا، ومن بعد يحطوا لنا شويه سي نورمال. انا نكمل بيان سور لي بول ديالي جو لي زونفوري كيما قلت لكم ونعملوا له باردون ما تنساوش بيان سور الصح كامل هنايا لا بانسي تاعنا تاع القرفه. فوالا فوالا اتوتالا. الغريبيات تاعي راهم طابولي من تحت راهم بيوضه، il faut pas les toucher حتى وين يبردوا لنا، ومن بعد نشوفوا في لاسيت تاعنا. الغريبيه ديالي راهي طايبه، شوفوا لا كولور تاعها تاع الزبده هذيك بيضه. هنايا هنا انا قطعت شويه، نقطع لكم امتي باش تشوفوا. فوالا كومون الي تري موالوز خفيفه، نزيد لكم فوالا هكذايا باش نقول لكم كي تخرجوها برك من الفور سيل فو بلاي الفو با لا توشي، خلوها تبرد شويه تشد روحها ومن بعد فوالا. الوغ مع كاس قهوه حليب بيان سور كيما كاع لي زالجيريان يحبوه. نقول لكم صحتكم، يا لا بروشين غوسيت ان شاء الله.